السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا العلاج الطبيعي الذي سنقدمه لا يقضي فقط على السعال والبلغم بشكل نهائي فحسب، بل يحتوي أيضا على خصائص مضادة للالتهابات ومطهرة، مما يساعد على التعافي بشكل أسرع في حالة الإصابة. من الطبيعي أن تستمر أعراض السعال لبضعة أيام، وقد تمتد لأسبوع، وإذا لم يعالج هذا السعال فإنه يتحول إلى السعال الحاد، وقد يصبح مزمنا، مما يسبب عدم الراحة لفترة أطول من الوقت. لحسن الحظ أثبتت التجارب والدراسات أن العلاجات الطبيعية أكثر فعالية ضد البلغم والسعال، وتمكن من التعافي والشعور بالراحة بشكل أسرع ودون أضرار جانبية. عرق السوس للكحة والسعال الحاد والبلغم. يحتوي العرق سوس على مكون رئيسي، وهو حمض الجليسرهيزيك، وهو أحد أهم العناصر النشطة التي تستخدم غالبا كمحل، وله قوة تحلية تزيد 50 مرة عن الجلوكوز. التركيبة الفريدة للعرق سوس تمنحه العديد من الخصائص التي تجعل عرق السوس للكحة والسعال الحاد والبلغم من العلاجات الطبيعية الفعالة، بالإضافة إلى خصائصه الملينة للسعال. يحتوي العرق سوس أيضا على خصائص طاردة للبلغم، ويمكنه علاج بعض الأمراض المرتبطة بالبلغم والجهاز الهضمي والتنفسي على حد سواء. العناصر النشطة التي تشكل خلاصة العرق سوس تجعل من الممكن أيضا حماية الطبقات السطحية للخلايا المتهيجة بفضل طبقة رقيقة واقية، مما يسرع من الشفاء. طريقة استخدام العرق سوس. تعتمد طريقة استخدام العرق سوس على الاستخدام الداخلي، ويتم عن طريق النقع البارد، والذي ينصح به لعلاج الأمراض المرتبطة بالجهاز التنفسي بشكل عام، حيث يتم نقع 20 جرام من جذور العرق سوس في لتر من الماء لمدة ليلة كاملة، ثم يتم تناوله بعد تصفيته من الشوائب على معدة فارغة. هذا يخفف بشكل كبير من السعال ونزلات البرد والتهاب الشعب الهوائية، حيث تساعد الخلاصة الناتجة عن العرق سوس أو عصير العرق سوس المعروف أيضا باسم السكر الأسود في علاج التهابات البلغم والتخلص من الالتهابات التي تسببها البكتيريا الضارة التي تنمو في الحلق. الاستخدام الخارجي. تعتمد هذه الطريقة على الخطوات التالية: يؤخذ 200 جرام من جذور العرق سوس ويوضع في لتر من الماء. يوضع المنقوع على نار هادئة حتى يبدأ في الغليان، ثم يسحب من النار ويستنشق البخار المنبعث منه. طريقة أخرى بسيطة لاستخدام عرق السوس للكحة هي تحضير شاي من جذوره. بعد غليه يترك الشاي ليبرد، ثم يستعمل كغسول بمضمضة في الحلق. أيضا يمكن استهلاكه كمشروب ساخن مع إضافة اليانسون أو البابونج إليه لتهدئة السعال. احتياطات استخدام عرق السوس. يعتبر عرق السوس ساما عند تناول جرعات عالية، والتي تتجاوز الجرعة الموصى بها وهي 56 جراما يوميا، خاصة في حالات فشل القلب والكبد. لهذا السبب نفسه لا ينصح استخدام عرق السوس للكحة للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم. لسوء الحظ له نفس التأثير على الهرمون الذي يعزز احتباس الماء والصوديوم ويمنع امتصاص البوتاسيوم، ومن هنا يكون من الضروري استشارة الطبيب قبل استخدام العرق سوس. فعلى الرغم من فوائده العديدة، إلا أنه قد يترتب على استهلاكه بكمية كبيرة عدة مشاكل، كما أنه قد لا يكون مناسبا للاستعمال الداخلي لدى بعض الأشخاص المصابون بأمراض مزمنة مثل أمراض القلب وارتفاع ضغط الدم. وأخيرا، في ختام هذا الفيديو، نأمل أن نكون قد استوفينا مختلف فوائد عرق السوس للكحة، السعال الحاد والبلغم، وطرق استخدامه لعلاج السعال المختلفة، إضافة إلى احتياطات استهلاكه والجرعة اليومية المناسبة منه. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.